السلام عليكم. غادي نشوف في هذا الفيديو مجموعة من المعلومات على بلجيكا وخاصة على العاصمة بروكسل. رحنا في ويكيبيديا دوك كنشوفوا بلجيكا بأنها مملكة دستورية فيدرالية. في النظام عندها نظام برلماني. بالنسبة للدوفيز نتاعها هي لونيون في لا فورس، يعني الاتحاد قوة الشعار نتاعها. بالنسبة الملك الحالي هو الملك فيليب. العاصمة كما معروف المهم هي بروكسل. اللغات الرسمية كاين الفرنسية الهولندية النيرلاندية والألمانية. المساحة نتاعها هي 30,000 كيلومتر، 30,688 كيلومتر مربع. عدد السكان هو 11 مليون ونص تقريبا. الكثافة السكانية نتاعها هي 372 نسمة في الكيلومتر مربع. نشوفوا بالنسبة إلا بغينا ندير واحد المقارنة مع المغرب. هذا التقسيم القديم تاع المغرب كان فيه 16 ريجيون، حاليا كاين 12 ريجيون. غادي نشوفوا بأن تقريبا هو بحال الجهة نتاع مراكش تنسيف الحوز اللي هي 31,160 كيلومتر مربع. بالنسبة لعدد السكان في هذه الجهة هو 3 المليون، في حين أن بروكسل هو في بلجيكا هو 11 مليون ونص. هنا كنشوفوا الكثافة السكانية هي قريب 100 نسمة في كيلومتر مربع. في بلجيكا هو 372 نسمة في الكيلومتر مربع. بالنسبة للكثافة عاوتاني نشوفوا مثلا بالنسبة لكرون كازابلانكا حتى هذا ملي كان في التقسيم القديم. هاد لا ريجيون كانت المساحة نتاعها هي 1615 كيلومتر مربع، وعدد السكان 3 مليون و600. يعني ملي كنشوفوا الكثافة السكانية لا دونسيتي، عدد السكان في الكيلومتر مربع هي 1936 ألف نسمة. دونك هذا بالنسبة لكازابلانكا اللي حنا بالنسبة لنا كنشوفوا بأن راه الكثافة السكانية نتاعها عالية. وشحال هي 1936 نسمة في الكيلومتر مربع. نشوفوا بالنسبة لبلجيكا ككل. كما سبق هضرت في واحد الفيديو تكلمنا على انه كاين مقسمه لثلاثه نتاع لي ريجيون على حساب ثلاثه الجهات على حساب الارض، يعني على حساب التيريتوار، ومقسمه لثلاثه نتاع لي كوميونيتي على حساب اللغه. بالنسبه للجهات اللي هما لي ريجيون كاين لا ريجيون والون اللي هي هذه بالاخضر اللي هي في الجنوب، وكاين لا ريجيون فلاموند اللي هي الفوق اللي هي في الشمال راها بالزرق، وكاين لا ريجيون تاع بروكسل كابيتال، لا ريجيون دو بروكسل كابيتال اللي هي بحال واحد لونكلاف جايه في لا ريجيون فلاموند. وكنشوفوها جايه في كونكلاف هاد فلامز برافون، وكاين تحت منها كاين برافون والون. دونك غادي نمشيو ونشوفو عاود بالنسبه للتقسيم. هذا لي ريجيون لانغويستيك اون بلجيك كيتكلموا على لي كوميونيتي. كاين لا كوميونيتي فلاموند اللي كيتكلموا الفلامانيه كتكون هنا. كاين لا كوميونيتي والون اللي كتكلم الفرنسيه. وكاين لا كوميونيتي جيرمانوفون. لا كوميونيتي جيرمانوفون هي اللي كاينه هنايا بالصفر. دونك لا كوميونيتي والون بليتو كنتكلموا على لا كوميونيتي فرونسيز على حسب اللغه اللي كيتكلموها. وهنا كنشوفوا بان بروكسل فيها زوج الالوان، يعني اللي هما النيرلاندي والفرنسي. يعني هي المنطقه الوحيده اللي هي بيلانغ. اما باقي المناطق كلهم فيهم غير واحد اللغه. هنا يعني في الشمال يكفيك الفلامانيه، في الجنوب يكفيك الفرنسيه، وهنا في الشرق يكفيك الالمانيه. اما في بروكسل بالنسبه للادارات هما ملزمين باش يتعاملوا معك بكلتا اللغتين، يعني على حسب الاختيار نتاعك. انت تختار سواء بغيت تتعامل معهم تتكلم معهم بالفرنسيه ولا بالفلامانيه، هما ملزمين باش يجاوبوك باللغه اللي كتكلم بها. في حين الا مشيت للجهه تاع الفلوندر يقدروا يفرضوا عليك، هما كيفرضوا عليك اصلا تتكلم غير بالفلامانيه، ما غاديش تتكلم معاهم بالفرنسي. والعكس بالنسبه الا مشيت للجهه تاع الوالوني غادي تتكلم معاهم بالفرنسي، ما غاديش تتكلم معاهم بالنيرلاندي.
هما ماشي ملزمين، يعني الا كان شي حد غادي يتكلم معاك بطبيعه الحال، كتكلموا على الاداره. من بعد نشوفوا هنايا في هاد لاكارت اللي موجوده هنايا، كتبين لنا بلجيكا الحدود نتاعها مع فرنسا في الجنوب، وفي الشمال عندها هولندا، وكاين هنا البحر البحر الشمال، وكاين المانيا على الشرق. وهنايا بغيت غير هاد الملاحظه بالنسبه هنايا، كاين عندنا واحد البروفانس اللي هي في الوالون سميتها لوكسمبورغ. هنا دايرين جوج تسميه، واحد التسميه بالهولنديه بالنيرلاندي، واحد التسميه بالفرنسي. كتكونوا بعض الاختلافات، مثلا شفنا هنايا نامن هي نامور، لوك هي لياج. المهم شي مره كيكونوا اختلافات في التسميه على حسب في لي بانو دانديكاسيون. مثلا بنادم الا كان يسوق الطوموبيل ولا كيشوف بينما يقدر يشوف غير لوك وهو راه غادي لياج، ويقول ربما يقول واش راني غادي لهاد المدينه ولا ماشي لديك المدينه. دونك يعرف بان راه كاين شي مرات فرق في التسميات، كيكون اختلاف. هنايا بالنسبه لهذا البروفانس نتاع لوكسمبورغ كاينه، هي بروفانس جزء من مقاطعه من بلجيكا. ولكن كاين المملكه نتاع لوكسمبورغ اللي هي هذا كيقولها لوكسمبورغ ولا غران دوشي دو لوكسمبورغ، يعني هي متلاصقه مع بلجيكا. دونك هذه دوله بوحدها، وهذه مقاطعه لوكسمبورغ هنايا مقاطعه اللي هي جزء من بلجيكا. بالنسبه لي بروفانس هنا دايرين التسميه نتاعهم، انا في ويكيبيديا كنشوفوا التسميه نتاعهم وعلى حسب اللوكاليزاسيون فين موجوده هاد المدينه. هنا كما سبق شرت ليها بان التسميات شي مره كيكون واحد الاختلاف. هنايا كنقولوا بروفانس دونفير، كاين اللي قراها دونفيرس، وهي بالنيرلاندي غادي يقولوا لك اونتويربن ولا اونتويربن. والمدينه الكبيره فيها هي انفيرس او لا انفير ولا انتويربن، نفس الشيء. وعدد السكان تاعها راه اشاروا ليه هنايا. نفس الشيء بالنسبه للباقي نتاع لي بروفانس كلهم راهم هنايا. المهم اللي بغى ياخذ عليهم نظره راهم موجودين في ويكيبيديا. نمشيو بالنسبه لا ريجيون تاع بروكسل. لا ريجيون بروكسل كابيتال، هي لا كابيتال تاع بلجيك. دونك هي العاصمه تاع بلجيك. المساحه نتاعها 161 كيلومتر مربع. عدد السكان تاعها 1,200,000 نسمة، 1,200,000 ألف نسمة، هذا على حسب التقدير نتاع 1 جونفي 2019. هنا نشوفوا مجموعة من الأرقام، وهذا السيت هذا غادي ندير له ليان تاعو لتحت بالنسبة اللي كان مهتم باش يشوف ياخذ واحد الفكرة. هنا دايرين كيقولوا إلا كانت مثلا هاد لا ريجيون دو بروكسل كابيتال، إلا كانت واحد الفيلاج فيه 100 شخص، كانت واحد القرية فيها 100 شخص، كيفاش غادي يكون التوزيع نتاعها؟ يمكن نقراو هكذا، يمكن نقراو على النسب المئوية. بالنسبة نمشيو نبداو بالجنس، يعني الجنس نتاع الأشخاص تقريبا كاين 50% 50% ذكور 50% إناث. بالنسبة لي ناسيوناليتي، بالنسبة للجنسيات كاين 65%. هذه كنتكلموا على لا ريجيون دو بروكسل كابيتال. لا ريجيون دو بروكسل كابيتال راه ماشي هي بروكسل فيل، لان في لا ريجيون تاع بروكسل راه كاين بروكسل فيل غادي نتكلموا عليها من بعد. دونك في هاد لا ريجيون كاين 65% اللي هما بلجيكيين عندهم الجنسيه بلجيكيه، كاين الباقي كاين 35% اللي عندهم الجنسيه غير بلجيكيه، اللي فيهم 23% من هما دي زيترونجي ولكن اجانب ولكن من الاتحاد الاوروبي، وكاين 12% اللي هما خارج الاتحاد الاوروبي. بالنسبه للاكتيفيتي اللي موجوده فيها كاين 39% اللي هما عمال، كاين 6% اللي هما دي شومور، وكاين 9% هما دي زيتيديون طلبه. واضافه لهاد 9% كاين واحد 20% اللي هما عندهم قل من 15%، حتى هما اوتوماتيكمون غادي يكونوا تلاميذ. يعني الا بغينا نشوفوا العدد تاع الطلبه والتلاميذ في بروكسل نلقاو تقريبا 30%، اللي هو تقريبا ثلث نتاع السكان يعني كيمشيو للمدرسه ولا يمشيو للمؤسسات التعليميه، يعني تقريبا 30%. يعني بروكسل واحد المدينه، واحد لا ريجيون اللي فيها عدد تاع الطلبه كبير. كاين 12% اللي هما عندهم لا روتريت. بالنسبه وكاين واحد 14% اناكتيف. هاد الاناكتيف يعني ما كانوش خدموا، وبالتالي ما عندهمش الشوماج، يا اما كيستافدوا من المساعدات نتاع الدوله، او لا يمكن داخله فيهم حتى الناس اللي ما عندهمش الوراق، او لا
ناس اللي عاد جاو جداد دونك اصلا ما خدموش، ولكن راهم يتلقاو مساعدات من الدوله. هادو هما اللي اناكتيف. بالنسبه لي ميناج غادي نشوفوا، بالنسبه لي ميناج ملي كتكون يعني ملي كتوصل هنا بلجيكا ولا ضروري كدير لادريس، كيجي عندك لاجون كارتي بحال الكورات ولا باش يسجلك وكيشوف الكومبوزيسيون دو ميناج، يعني شحال بكم مثلا في هذا الدار في هذا البارتمان اولا في واحد الاستوديو. كيقولوا بانما 79% نتاع لي ميناج فيهم شخصين فاكثر، وكاين 21% فيهم غير واحد الشخص. يعني هذا كيبين بانما راه العدد نتاع الناس اللي كيسكنوا بوحدهم في بروكسل عدد كبير اللي هو 21%، يعني الخمس نتاع الناس كل واحد راه قابض بارتمان ولا قابض استوديو، والباقي يعني كيكونوا عائلات اولا كيسكنوا اكثر من شخص في بارتمان ولا في استوديو. لا سونتي ابيرسو هنايا بالنسبه كيقولوا ان 75% كيعتبروا نفسهم انهم بصحه جيده، و25% كيشوفوا بان الصحه نتاعهم ما راهش مزيانه. بالنسبه لا بروكسيميتي دي بوس، يعني لي بوس اللي واش قراب ليهم ولا بعاد، كاين 75 74% نتاع السكان اللي عندهم واحد البوس في واحد المسافه اقل من 250 متر، على الاقل عنده واحد لاري نتاع البوس قريب ليه، و26% المسافه اللي خصو يضربها باش يلقى واحد البوس هي اكثر من 250 متر. بالنسبه لي زيسباس فير، المناطق الخضراء او المساحات الخضراء، 82% كيسكنوا قدام مساحات خضراء. بروكسل فيها بزاف تاع المساحات الخضراء يعني لي بارك، و18% بعاد على هذه المساحات الخضراء. يعني هاد بعاد وقراب نسبيه، كما تكلموا هنا على لي بيوس داروا حدوا واحد الرقم اللي هما عطاو 250 متر، في حين انهم اللي تكلموا هنا على المساحات الخضراء ما حدوش. ربما الا كان في التقرير كامل غادي يكونوا عطاو التعريف نتاع قريب او لا بعيد باش نفهموا حنا المعنى اللي قاصدينه منه. بالنسبه للاج ملي كنشوفوا هنا التوزيع نتاع لاج غادي نلقاو بانما 64% اللي هما الناس اللي هما في السن نتاع العمل، يعني بين 18 سنه و 64 سنه، والباقي اللي هي 23% عندهم اقل من 18، و 13% اللي عندهم اكثر من 15 65%، يعني لي روتريتي. يعني النسبه نتاع الناس اللي قادرين يخدموا في بروكسل هي نسبه كبيره قريب 65%. نمشيو بالنسبه هنايا بالنسبه لي ريجيون، بغينا نشوفوا غير لا بوبولاسيون ايترونجير اللي كاينه في بروكسل كابيتال. بروكسل كابيتال الجنسيات على حسب التوزيع على حسب الجنسيات، وهذا التقرير هذا المعطيات جايين من نفس هذاك الجرافيك اللي كنت كنقرا فيه دروك، هو نفسه هذا لانستيتو بروكسلوا لي ستاتيستيك اي داناليز نتاع بروكسل. هذا المعطيات اللي كاينين هنا في هذا الجدول خداوهم تما في يعني هذه عامين تقريبا. المهم بالنسبه للبوبولاسيون ايترونجير الاولى اللي كاينه في بروكسل كابيتال هما لي فرونسي 63%، 63,000 فرنساوي اللي عايش هنايا في بروكسل كابيتال، وكاين 93,700 المهم رومانيين. يعني المغاربه كاينين في الرتبه الثالثه اللي هما 36,225% من هادو اللي عايشين في بروكسل كابيتال، يعني في العاصمه نتاع بلجيكا، والباقي نتاع الدول المعطيات راهم موجودين هنايا. بغيت نشير غير لواحد الملاحظه هنا بالنسبه للمغاربه، لان هنايا 36,000 نسمه هادو اللي ما عندهمش الجنسيه. كنتكلموا على البوبولاسيون ايترونجير، دونك الناس اللي ما عندهمش الجنسيه. غادي نهود شويه لتحت باش نشوفوا معطيات اخرين اللي باش نفهموها احسن. بالنسبه للاحصاء اللي دار في 2017 بروكسل بيي تيريتوار بيي ولا تيريتوار دو نيسونس، بالنسبه للناس اللي زادوا في بلاد على حسب البلد فين زادوا. غادي نلقاو هذا حنا كنتكلموا دائما على بروكسل كابيتال، هنا كنتكلموا على هنا كنتكلموا على على توجور على دائما على بروكسل كابيتال بوبولاسيون فار ريجيون ريسونسمون. المهم هذه كلها على بروكسل كابيتال، لان هنايا كنتكلموا على العدد نتاع الناس اللي تزادوا في بلجيكا اللي راهم عايشين في بروكسل كابيتال، واللي تزادوا في بلجيكا هما 810,000
في حين أن عدد السكان تاع بروكسل كابيتال هو 1,200,000 نسمة، يعني 800,000 منهم هما زايدين في بلجيكا، يعني ربما سواء كانوا زايدين في بروكسل كابيتال أو لا في شي مدينة أخرى، وراهم حاليا متواجدين في بروكسل كابيتال. وبالنسبة للناس الآخرين اللي جايين من جهات أخرين زادوا في جهات أخرين، كنشوفوا بأن المغاربة هما النسبة اللي كاينة كبيرة في 2007 2017. يعني ملي دار هذا الإحصاء لقاو بأن على حساب المكان تاع الازدياد المغاربة هما الأولى 151 ألف نسمة، في حين أن لي فرونسي كان يعني اللي زادوا في فرنسا هما 68 ألف نسمة. غادي ندير واحد المقارنة بسيطة بين هاد الزوج تاع الأرقام، غادي نلقاو هنايا فرنسا 68 ألف والمغاربة 151 ألف. ملي نرجع نطلع الفوق ونشوف ندير مقارنة، غادي نلقى بأن لي فرونسي تقريبا قليل اللي طلبوا الجنسية. علاش؟ لان ما عندهمش مشكله كبيره، هما دي زوروبيان، دونك قليل تقريبا واحد 5000 اللي طلبوا الجنسيه، والباقي باقيين عايشين بالجنسيه نتاعهم. في حين ان المغاربه قلنا 151 الف اللي زايدين في المغرب، وهنا ملي كنشوفوا لي زيترونجي كنلقاو 36 الف، يعني تقريبا 120 الف، قريب 120 115 الف ولا طلبوا الجنسيه، والباقي راه الاغلبيه نتاعهم يمكن غير اللي ما تحتلوش الفرصه ولا مازال ما دخلش في الشروط باش حتى هو يطلب الجنسيه. نمشيو عند هذا الموقع، هذا موقع مزيان حتى هو مونيتورين دي كارتي، كيعطي مجموعه من المعلومات بالنسبه لنا اللي بغى يتعمق ولا بغى ياخذ معلومات. كاين بزاف نتاع الطرق باش تاخذ به معلومات. المهم على اي حال حنا غادي نشوفوا غير لا دونسيتي دا بوبولاسيون في 2019، عدد السكان بالكيلومتر مربع. نشوفوا غير هنا على حسب الارقام راه دايرين لنا هادو اللون الداكن، يعني الكثافه فيه عاليه بزاف، ونفس الشيء نقدروا نشوفوها في المبيان هنايا. يعني غادي نشوفوا هنايا مثلا هذه في سان جوس، في هاد لا كومين اللي سميتها سان جوس، كي نشوفوا الكثافه السكانيه 23,000. نقدر نشوفها هنايا هي 23,324 نسمة في الكيلومتر مربع، يعني واحد الكثافة السكانية اللي هي عالية بزاف. إلا رجعت وشفت هذيك اللي كنا تكلمنا عليها قبل، قلنا في غران كازابلانكا، غادي نلقاو أن الكثافة السكانية ما وصلاش 2000، في حين أن هذه اللي كنتكلموا عليها في هنايا في بلجيكا، يعني في هذه كلها بروكسل كابيتال، وهاد بروكسل كابيتال مقسمة ل 19 كومين. غادي نتكلم عليها يمكن من بعد، اولا نشوف واحد البي دي اف كنت سبق لي درتو، ربما الا كان شي واحد ولا طلبو، ولا ربما نديرو في ديك لا ديسكريبسيون، يمكن ندير لو لين تاعو. كاين 19 كومين في بروكسل كابيتال. بروكسل كابيتال فيها 19 كومين. كاين اوندغليك، يعني دار هنا كلاسيفيكاسيون على حساب الاوردر الالفابيتيك. كاين اوندغليك، اودرغام، باركام، سانت اغات، بروكسل. هذه بروكسل فيل هي اللي كاينه هنايا، دي بروكسل فيل. دونك بروكسل فيل هي واحد لا كومين من بروكسل كابيتال. كاين ايتربيك، ايفر، فوغي، غانسوران، اكسل، جات، كوكلبرغ، مولنبيك، سان جون. مولنبيك هي اللي كاينه هنايا، هي اللي معروف فيها المغاربه بزاف، وكان نتكلموا عليها في الاحداث الارهابيه. كاين سان جيل، سان جوس، سكاربيك حتى هي فيها المغاربه، فيها اتراك عاوتاني بزاف. كاين اوكيل، وتخمال بوافور، ولوي سان لامبير، ولوي سان بيير. كلهم هادو دي كومين، كاين 19 كومين. هنا كاين لي كود، داير لي كود بوستو نتاع كل كود بوستال نتاع كل مدينه. بالنسبه لبروكسل فيل، كاين اللي يقول لك ساكن انا في الميل بروكسل. الميل بروكسل هي بروكسل فيل، هي لا كومين جايه في لا كابيتال، يعني جايه في بروكسل كابيتال اللي هي هذه، وراها كبيره، يعني هي اللي عندها المساحه كبيره، يمكن فيها شي 32 كيلومتر. الباقي عاود حتى هادو عندهم الكود بوستال، مثلا 1030 هي تاع سكاربيك، والباقي هما اللي مكتوبين هنايا. يمكن دير بوز الا بغيت تشوفهم، وداير معطيات على كل كومين، داير فيها البوبيلاسيون، عدد السكان، والمساحه نتاعها، والموقع الجغرافي، والمعلومات الا بغيت تتصل مباشره بلا كومين. وهاد المعلومات بطبيعه الحال كل مره والميزاجور نتاعهم فين كاينه.
هذه في 2017 اخر ميزاجور دارت ليها. البورغمستر اللي كان في ديك الوقيته اللي هو الرئيس تاع الجماعه ولا هو إيريك توما. ونفس الشيء بالنسبة للباقي نتاع لي كومين. دونك هنا لا بوبيلاسيون 35,000 نسمة، المساحة نتاعها 6.2 كيلومتر مربع. العنوان نتاعها وديرنيير ميزاجور اللي كانت هي هذه، وهذه هي الصورة نتاع لا ميزون كومونال، وهذه الموقع الجغرافي نتاعها. نفس الشيء هنايا بالنسبة مثلا سانجيل، لا ميزون كومونال هنايا ديرنيير ميزاجور، لا سوبرفيسي، لا بوبيلاسيون، الموقع الجغرافي. وكاين باقي لي كومين كلهم دايرهم هنايا. المهم على اي حال نخرجوا من هنا. دونك هنا مشينا نشوفوا بالنسبه لهنا قلنا لا دونسيتي دو لا بوبيلاسيون في هاد لي كومين. دونك هنا عرفنا بان بروكسل كابيتال، وهادو لي كومين. هادي بروكسل هي مكتوبه عندنا بروكسل. دونك ملي كنشوفوا هنا كنلقاو بانما هذه هي بروكسل. كنشوفوا بانما راه الكثافه السكانيه نتاعها 5494. بالنسبه لي كومين اللي فيهم الكثافه كبيره بزاف هي هاد لا كومين تاع سانجيل، كاين لا كومين تاع سان جوس، وكاين هاد لا كومين تاع كوكلبيرغ اللي هما كبر نسبه نتاع الكثافه هي 23,000. بالمقارنه مع ديك اللي قلنا نتاع الدار البيضاء ما وصلاش ل 2000 نسمه في الكيلومتر مربع. هما هنايا وصلت 23,000 كيلومتر، 23,000 نسمه في الكيلومتر مربع. وهذا لان احنا عندنا احنا في المغرب عندنا التوزيع تاع السكان كيكون توزيع افقي، يعني الناس الاغلبيه الناس ساكنين كل واحد ساكن في دار بوحدو. في حين ان هنا كيكون توزيع عمودي، يعني كتكون باتيمون ساكنين فيها بزاف الناس، كل طبقه وفيها فيها سكان. ماشي بحال في المغرب مثلا تكون عائله واحده ساكنه في دار واحده، وكيكون داك التوزيع افقي، وبالتالي الكثافه غادي تنعكس في الاحصائيات. غادي يبان بان ما عدد السكان كيكون كبير في واحد المساحه قليله. دونك هنايا نمشيو على الثاني دونسيتي دو بوبيلاسيون. نمشيو هنايا بالنسبه بار دي نوفو ايتا مومبر دو لونيون اوروبيان بين 2004 2007 2013 2016 بالنسبه للمئويه. يعني هادو لي زوروبيان اللي كيجيو اللي عاد دخلوا الاتحاد الاوروبي. الدول الجديده اللي دخلت الاتحاد الاوروبي اللي بقاو كيجيو لبلجيكا فين كيتمركزوا. نشوفوهم هنا، غادي نشوفوا هنا الاول يعني فين كيجيو في سان جوس. يعني سان جوس هي نسبه كبيره نتاع لي زوروبيان اللي جداد، يعني لي بولوني لي رومان، يعني هذيك الدول نتاع اوروبا الشرقيه اللي جاو فين كيتمركزوا. هادو هما لي كومين اللي كيمشيو لهم. كيمشيو لايتربيك، كيمشيو لسكاربيك، كوكلبيرغ، اندغليكت ولوي سان لامبير. الباقي كتشوفوا هنا مثلا هنا هاد لي كومين هادو كيكونوا هما السكنه فيهم غاليه، يعني ماشي بحال الباقي نتاع وهما جاي قدامهم المساحات نتاعهم كبيره، ولكن عندهم الغابات، عندهم مساحات خضراء كبيره. يعني واخا المساحه راه كبيره لانه كاين ماشي كلها قابله للسكن. هنا عندنا بالنسبه للحركه نتاع mouvement de la population en RBC la région Bruxelles capitale بين 2014 حتى 2018. وشوفوا لا بوبيلاسيون يعني كيفاش كانت الحركه نتاع السكان في لا ريجيون تاع بروكسل كابيتال. كاين نشوفوا لا بوبيلاسيون في 1 جانفي 2014 2018 كانت 1,163,000 نسمه، وفي 2018 كانت 1,200,000 نسمه تقريبا. بالنسبه للحركه الطبيعيه الموفمون ناتوريل، بالنسبه للزيادات والوفيات، عدد الزيادات 18,000 مثلا في 2014 وعدد الوفيات 9,000. يعني سولد ناتورال يعني الفرق الطبيعي شنو كاين هو 9,482. يعني الا شفنا في هذه السنه غير من خلال هذاك الحركه الطبيعيه اللي هي الوفيات والزيادات، يعني كاين 9,482 واحد اللي زاد، يعني كيموت شخص وكيزيدوا شخصين.
ومشات له تقريبا نفسها على نفس الوتيره. هذا يعني كيموت شخص وكيتزادوا شخصين، بقات هكذيك على نفس المنوال. من بعد موفمون ميغراتوار انترن، هذه بالنسبه الحركه تاع الهجره الداخليه. كاين ليميغراسيون انترن وكاين ليميغراسيون انترن. يعني ليميغراسيون هي اللي جاو لبروكسل كابيتال، وليميغراسيون انترن هما اللي خرجوا من بروكسل كابيتال. نشوفوا بينما اللي جاو مثلا هنايا 23,000 واللي خرجوا 36,000. وملي كنشوفوا السولد ميغراتوار انترن نشوفوا الفرق، كنلقاو بينما ناقص 13,420. يعني وشنو المفهوم منه؟ المفهوم منه انه الناس كتخرج من بروكسل. يعني بغض النظر على شحال دخلوا شحال خرجوا، نعرفوا بانما راه بروكسل كابيتال كل مثلا في هذا العام خرجوا منها 13,000 نسمه، 13,420 نسمه اللي خرجوا منها. ونمشيو عاود نفس بالنسبه للسنوات الاخرى، نمشيو نشوفوا 2018 عاود عدد الناس اللي جاو دخلوا لبروكسل كابيتال 25,000 نسمه، الناس اللي خرجوا منها 40,000 نسمه. ملي كنشوفوا الفرق كنلقاو 14,900 نسمه. يعني الفرق يعني الناس كتخرج، يعني كل سنه كيخرجوا. 2014 خرجوا منها 13,420، العام 2015 13,000، 2016 13,000. هذا ماشي اللي خرجوا، وانما في الفرق يعني بين اللي دخلوا واللي خرجوا. اما اللي خرجوا هما اللي كاينين هنا، هي 36,000 اللي خرجوا، 37,000 39. ولكن غير بالفرق بين الناس اللي دخلوا لبروكسل والناس اللي خرجوا منها كيبان لنا بان هذا الفرق تقريبا راه مستابيليزي على حساب 13,000 حتى 15,000 كتنقص من بروكسل كابيتال. اما لو كان ما كانوش كيخرجوا، لو كان هاد الناس كلهم ما كانوش يخرجوا، لو كان راه الكثافه غادي تكون عاد مرتفعه بزاف. دونك الناس اللي كيكون عندهم شويه د الامكانيات كيخرجوا من بروكسل، لان الجو نتاعها ملوث، وحتى الطبيعه نتاع العيش فيها كاين الناس اللي ما كيعجبهمش. وبالتالي اللي كتكون عنده شويه د الامكانيات كيخرج منها. موفمون ميغراتوار انترناسيونال هذا بالنسبه للحركه العالميه نتاع الهجره. بالنسبه شحال دخلوا وشحال خرجوا، المهم هنا عاطين مجموعه من المعلومات. 50,000 إيميغراسيون انترناسيونال. شحال دخلوا 42,000 ريانسكريبسيون ابخي غادياسيون. هادو اللي كيعاودوا تسجلوا من بعد، كانوا حيدوهم من الروجيستر وعاودوا تسجلوا. شونجمون دو روجيستر اونطري إيميغراسيون انترناسيونال هادو اللي خرجوا. المهم اللي كنشوفوا السولد كنلقاو بينما 16,000، يعني 16,000 اللي تزاد، بما انه ماشي سلبي يعني هادو اللي تزادوا السنوات الاخرين، يعني كانوا غاديين وكيزيدوا بالنسبه للانترناسيونال. وكنشوفوا هنايا مثلا هنايا كان 16,000 17,000، هنايا ولا 9,000. يعني ودت هاد الهبوط هذا يمكن ناتج على انه كانت الحكومه جديده، حكومه جديده كانت صعيبه في هذا الشيء تاع الهجره. واصلا حاليا مازال ما قدروش يديروا الحكومه الفيدراليه. غير من بين المشاكل تاعها هو هذا القانون تاع الهجره. من بعد عاود بقات تطلع، لانه كان جاو عاود اللي كان عندهم حروب ولا عاود هما جاو، دونك العدد تاع السكان كيزاد. دونك غادي نوقف هنايا. دونك غادي نزيد غير واحد المعلومه بالنسبه للموقع الرسمي نتاع البلديه تاع بروكسل كابيتال، ماشي لا ريجيون بروكسل. كتدخل الموقع الرسمي نتاعها bruxelles.be، كتشوف مثلا عندك ويب كام تاع غران بلاس ولا ويب كام تاع دي فوكر. نكليكي على ويب كام غران بلاس نشوف مباشرة واش كيوقع الا بغات تطلع لنا الصورة. دونك هنا على المباشر وشنو كيوقع، يعني كنشوفو مباشرة في الغران بلاس. اللي بغيت نشوف انايا هو الحقيقة نتاع المجلس البلدي. كاين بالنسبة للكونساي كومونال اون ديريكت، ملي كيكون عندهم اجتماع نتاع المجلس البلدي كيمكن لك تشوفو على المباشر. بالنسبة لهنايا كيقولوا ديفيزيون اون ديريكت دو كونساي كومونال دو 27 جانفي 2020، يعني باقي 23 ساعة التوقيت اللي كيشيروا ليه هنايا باش غادي يكون المجلس البلدي وغادي يكون البث مباشر. نشوفوا شي بث مباشر، كاين مجموعة من التسجيلات. نشوفوا اخر بث مباشر اللي دار 13 جانفي 2020. يمكن بالنسبه لا بوبولاسيون يمكن لها
تبع المجريات نتاع الاجتماع نتاع المجلس البلدي. شوف واش غادي تطلع لنا هاد الصورة. دونك هو كيكون باللغتين، كيكون بالعربية كيكون بالفرنسي ويكون بالنيرلندي. حتى المداخلات كيكونوا بكلتا اللغتين هاي. لا كاليتي ما بغاتش تطلع الصورة في الساعة. فيرمي. Om daar toch wel een zekere uniformiteit in te creëren in dit optreden. Ik verwijs in de eerste plaats naar de Aussi, au travers de ce marché, une formation et un transfert de compétences vers les agents et vers Bruxelles Participation.